ما يمكنش انا كصاحب قناة نشوف هذا الفيديو وما نساهمش في النشر ديالو. خليكم تشوفوه. السلام عليكم. حاليا كاينه واحد الازمة ديال الفيضانات، كلشي ان شاء الله غينزل على خير وبخير، كنتمناو من الله. حنا عارفين بان كاين بزاف ديال الدواوير المجاورة لواد سبو كتعاني ودخلوا الماء، ولكن ان شاء الله كلشي غادي يتعوض وكلشي غادي يفوز. ولكن بغيت نسولكم، دوك المؤثرين اللي كديروا لهم abonner وكتفاعلوا معاهم، واش ما كيعرفوش جهة الغرب؟ واش حتى شي واحد ما partagea الغرب؟ ما فهمتش. واش حنا الناس ديال الغرب الحمد لله، الدراري شباب كنتعاونوا بعضياتنا، اللي ليها ليها، وان شاء الله ما غادي يكون على الخير. ولكن كرسالة، المؤثرين ديال المغرب فينا هما؟ واش الغرب ما كيعرفوهاش؟ الغرب اللي عرف شحال جامعه جمعات بزاف بالقصيري، سيدي قاسم، سيدي سليمان، وكانوا فيها بزاف ديال الفيضانات وكاين بزاف ديال الاضرار. كما شفتوا، فيديو جد جد مؤثر ديال هذا الولد مسكين اللي كيطلب المساعدة ديال الناس بالنشر ديال الفيديو ديالو، حيت حتى جهات الغرب حتى هي تضررات بشكل كبير من الفيضانات الاخيره، ماشي غير جهة القصر الكبير او بوادي اخرى اللي شفناها في les vidéos كاملين. وبالنسبة للناس تنتوما راه تقدروا تساهموا في هذا النشر ديال هذا الشيء هذا، بالفضل ديالكم غيقدر يوصل le maximum ديال الناس المغاربة الا قدرتوا ديروا partage للفيديو، حيتاش كاملين غنقدروا نعاونوه. شي وحدين منكم غيقولوا لي باللي راه ملي دار الفيديو راه وصلوا السلطات لجهة الغرب وقدموا المساعده، ولكن الهدف ديالي انا ماشي فقط يوصل للسلطات، ولكن يوصل لبزاف د الناس اللي كيبغيو يعاونوا وكيبغيو يساعدوا، محسنين اللي قرابين لهاد المناطق وكيعرفوا كيفاش يقدروا يوصلوا لهاد الناس من بعد باش يعاونوهم على الاضرار اللي التحقوا فيها. بحال اللي شفتوا، راه بزاف ديال الناس قدموا مساعدات ماشي غير ماديه، قدموها حتى معنويه، بحال الولد ديال ال jet-ski اللي كان مشى وعاون وقدم بزاف ديال الحوايج اللي كلنا كمغاربه عجبنا le geste ديالو وفرحنا به. وحاجه واحدة اخرى بغيت ن insister عليها، واللي هي هذا الفيديو كانت partagé في الانستغرام وفي الفيسبوك، وكاينين بزاف ديال الناس ما عندهمش les pages في الانستغرام والفيسبوك، متبعين غير يوتيوب. داكشي علاش جيت نهضر على هذا الموضوع هنايا. واخا انا الاختصاص ديالي في هاد la page غير الكره، ولكن ما قدرش يعطيني خاطري باش ما نهضرش على هذا الموضوع ونقربوا لكم الناس المشاهدين، باش اي واحد كما قلت له قدر يعاون وقدر يشوف وفيه واحد الذرة ديال الانسانيه، حتى لا ما قدرش يعاون، يعاون كما قلت لكم غير بال partage باش يوصل le maximum للناس. نخليكم دابا مع هذا المقطع ديال داك الشاب القنيطري البطل اللي تنقل بال jet-ski ديالو الشخصي ومشى لهاد البوادي باش يعاون بزاف ديال الناس اللي كانوا ما كتوصلش الكاميرا وما وصلوش المقاطع ديالهم للناس. وراه غادي يقول في الفيديو في الاخر اسم هاد البادية باش السمية ديال هاد الدوار توصل لعدد كبير ديال الناس اللي قرابين واللي كيعرفوا هاد البلاصة هادي ويقدروا يعاونوا من بعد. الخوت، الدوار اللي غارق لقيناه احنا غاد الليل، الحمد لله الدعوات ديالكم. راه الدوار اللي غارق، ضربنا مسافه، راه الماء راه لا يمكن، راه لا يمكن. اللهم بارك، لطفك يا رب. شوف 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 شوف، راه لا يمكن. لا اله الا الله. سلطان المخزن كلشي كيتسناكم، القايد كلشي كيتسناكم. الله يرحم لك الرواية الحاج، قول تعصب راسك، يلا بحالك. دابا الناس ما كيبغيوش، كاين ما كيبغيوش يخرجوا من الدار وحاله كارثيه. ها فين هما الولاد؟ ما غندوهم، عندو كلشي. بلاتي بلاتي، لا واش نجيبوا لكم ال zodiac؟ صافي قال لك ما تجيبش. ودابا راه شنو، انا راه انا ضرني خاطر، راه ضرني خاطر. ها شحال شحال؟ شحال نتوما؟ غنجيبو لكم zodiac كبيرة. ما بغاش يجيب، صافي صافي. قول لي كاين واحد، كاين شي دراري، شي جوج خوش هنايا، هنا كاين شي حيد حيد حيد، كلب غيغرق، كلب غيغرق، كلب غيغرق. جوج خوش. كلب غيغرق. هنايا. كلب غيغرق اصاحبي، شوف كلب مسكين غيغرق، شوف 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 شوف. لا اله الا الله، لا اله الا الله. شوف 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 مسكين، شوف مسكين، شوف مسكين، شوف مسكين، شوف مسكين. اش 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 اش، طلع طلع، لا لا لا. اش اش اش. اش اش اش. اش. هذه. هادي. دوار بغيريه القداميين ديال بات. دوار بغيليه. بغيريه القداميين. ديال باش. شوف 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 دوار شوف. بات هذا. شوف حنا غادي كنتصدموا. شوف شوف شوف. تقريبا دخلنا تقريبا 30 كيلومتر باش بعدنا من قريش ولد عام. شوف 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 شوف. ترى شوف الناس اللي خليونا. شوف. لا شوف شوف. يعاونك الحبيب. الله يسخرك يا ولدي. ورا تلقاوها كتموت وهاد الناس، وهاد تلقاوها الماء ومشي فوق السكه، وهاد الناس، وهاد تلقاوها راه غرقت، وهاد الديور راه غرقوا، وراه الديور وصلوا في متر ديال الماء، وعاد خونا هاد الناس، عاد خونا وهاد الناس، عاد خونا، وراه الماء كيمشي فوق السكه. وقبل ما ندوز للمقاطع الاخرى ديال البوادي المتضررة، غادي نسلط الضوء بشكل كبير على المدينة الجريحه القصر الكبير، واللي كنشكر السلطات اللي قاموا باللازم واحتووا الناس وقدموا المساعدات بشكل كبير، وتم الاخلاء ديالها من جميع المواطنين. ولكن ما خصناش ننساو باللي هذوك الناس مساكن حتى هما راه تضرروا ومشاو ليهم كاع الممتلكات ديالهم، ومن بعد غادي يحتاجوا المساعدة من طرف جميع المواطنين اللي كيبغيو الخير لبلادنا. على ذكر الممتلكات، كما كنعرفوا جميع شنو هو القوت اليومي ديال الناس ديال البوادي. بطبيعة الحال كاع الناس البوادي كياكلوا طرف ديال الخبز من البهائم ديالهم اللي هي المواشي والابقار، وكاينين بزاف ديال الناس اللي مشاو لهم مساكن البهائم ديالهم، مشاو لهم الحواله، مشاو لهم النعاج، مشاو لهم المعاز ديالهم، وكاينين اللي قدروا يعتقوهم ويطلعوهم للسطوح ديالهم. وكانت تقدمات مساعدات ايضا عبر الهليكوبتر، وجابوا لهم السلطات مجموعة من الاغراض اليومية ومجموعة من الماكلة اللي قدروا يعتقوهم بهم ويطيحوا عليهم واحد البسمة وواحد الفرحة. وكاينين مقاطع اللي بانوا باللي بزاف ديال الناس بقوة ما وصلهم داك الشيء بالفائض ولاو كيطلبوا كيقولوا صافي بركة علينا. وكنسطر على الناس ديال البادية اللي ما مشاوش لهم غير الممتلكات ديالهم بحال الناس ديال المدينة اللي هو الفراش، الثلاجة، التلفازه، الفران وداك الشيء كامل، ولكن راه مشى لهم القوت اليومي ديالهم اللي كياكلوا منه يوميا طرف ديال الخبز بحال البهائم ديالهم، بحال الفلاحة ديالهم، يعني شي حاجة اللي هذيك هي اللي كيبيعوا يشروا بها يوميا وهي اللي كتدخل عليهم المصروف. يعني هاد الناس ديال البادية محتاجين منا واحد المساعدات مادية، من بعد كلنا المغاربة نديروا يد في يد ونساعدوا باش ما قدرنا الله ولو يكون مبلغ قليل. وهذا الشيء علاش بغيت الصوت ديالي يوصل لجميع المغاربة داخل وخارج ارض الوطن. نخليكم دابا مع مقاطع مؤثرة اللي كتبين التلاحم والحب اللي كاين بيناتنا حنا المغاربة، وتشوفوا مجموعة من الناس اللي ولو طرا لهم هاد الكوارث بقاو محافظين على الضحكة والبسمه ديالهم وكيعبروا على الحب ديالهم لملكنا والحب ديالهم لوطننا. وهذا الشيء اللي كيخلينا ديما نفتخروا بسيدنا اللي واقف معانا، وتا حنا كنبغيوه بواحد الدرجة كبيرة، الله يخليه لينا وكنشكروه وكنحبوه. يا ربي تخلي لينا سيدنا وتنصرو وتوقف معاه وتطول في عمره يا ربي، امين. الخوت واش كيعجبوك هاد الناس؟ الابتسامة الحاج شي كلمة. الله يكرم. سيدنا. الله يحفظه، الله يشافيه. يحفظه والله ينجيه. شي كلمة اخويا هذا باش كيعجبك الضحكة واخا الماساه. تنشكرك بزاف جزيلا، والله انت نقدتينا بزاف وعاونتي هذا الشعب، اقسم بالله لا مش غنقول. ودعي لي مع المغاربه. المغاربة تنعطيهم تحية خاصه، الله يجعل ربي هو يكمل عليهم بالخير، والله يجعل ربي جميع المسلمين يوفقهم للخير، الله يجعل ربي هو يسهل عليك انت خاصة اكثر، وانت خاي سفيان. تنوفر واحد التحية خاصة الناس بحالك شخصيا، اقسم الله بالله. يحفظك، الله يسهل عليك. من القلب. الله يحفظك ليا. اقسم بالله. شوف من هاك، ها صاحبك ضرب عليك ال jet ski وانت مازال، ها الحاج ها هو. الله يسهل عليك. امين، الله يحفظك. الابتسامة هي كل شيء، شوف كيعجبو. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك. عشان الملك الله يشدنا فيه والله يعزه والله يشافيه ويعافيه. ما نساوش الناس اللي عاونوا في هاد الظرفية وقدروا يقدموا يد المساعده، ومن بينهم لاعبين ديال المنتخب الوطني اللي قدموا مبالغ ضخمه، واللي هما ياسين بونو، اشرف حكيمي، عز الدين اوناحي وحكيم زياش. هاد الناس هادو اللي وقفوا مع المغاربة كما ديما عودونا عليهم، ديما كيعاونوا وزادوا عاونوا في هاد الظرفيه. شكرا شكرا جزيلا لهم. وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى انكم ديروا like وتخليو تعاليق اللي غنجاوبكم عليهم، وديروا partage باش يوصل le maximum كما قلت لكم ديال الناس، ونكونوا ساهمنا جميع في التغيير ديال الحياة ديال هاد المتضررين كاملين. قبل ما نساليو ما بغيتش نخلي لكم غير المقاطع المأساوية، وداك الشيء علاش اختاريت لكم بعض اللقطات الطريفة ديال المتضررين اللي خلاوهم لينا باش يدخلوا علينا شوية ديال الضحكة، ويا ربي تخليهم ديما ضاحكين، والله يخرج ليهم عاقبتهم على خير وبخير. الى اللقاء. جازيكم بخير، اللي من تحت يطلع الفوق، الامور خارجه على السيطره، خذوا الامور بجديه.